11 بتوقيت جرينتش. نشرة الأخبار من BBC وفيها: الصحة الكويتية تسجل 80 إصابة جديدة بفيروس كورونا، والسلطات الفلسطينية تعلن ارتفاع إصابات الفيروس إلى 390 حالة. إسبانيا تسجل أقل من 400 وفاة جديدة جراء الفيروس، وهو العدد اليومي الأقل الذي تسجله البلاد منذ الشهر الماضي. إجمالي الوفيات الناجمة عن الوباء في الولايات المتحدة الأمريكية يتجاوز 40,000 حالة، نصفهم تقريبا في نيويورك. السلطات الهندية تسمح لملايين الأشخاص باستئناف أعمالهم مرة أخرى بدءا من اليوم بعد تخفيف القيود المفروضة للحد من تفشي وباء كورونا. ال11 بتوقيت جرينتش. نشرة الأخبار من BBC وفيها: الصحة الكويتية تسجل 80 إصابة جديدة بفيروس كورونا، والسلطات الفلسطينية تعلن ارتفاع إصابات الفيروس إلى 390 حالة. إسبانيا تسجل أقل من 400 وفاة جديدة جراء الفيروس، وهو العدد اليومي الأقل الذي تسجله البلاد منذ الشهر الماضي. إجمالي الوفيات الناجمة عن الوباء في الولايات المتحدة الأمريكية يتجاوز 40,000 حالة، نصفهم تقريبا في نيويورك. السلطات الهندية تسمح لملايين الأشخاص باستئناف أعمالهم مرة أخرى بدءا من اليوم بعد تخفيف القيود المفروضة للحد من تفشي وباء كورونا.